السلام عليكم، مساء الانوار، مساء الحب، مساء الانغام، مساء مهرجان موازين. اول شيء شرف كبير لي باش انه يكون عندي في بلادي مهرجان من الحجم ديال الموازين، خصوصا لما كنكون خارج المغرب. كنحس بواحد الفرحه، بواحد الفخر كبير لما كيقول لي عندكم مهرجان كبير بحال مهرجان الموازين. فرحان بزاف انا يكون في هذا المهرجان المهم جدا في المغرب، ويعني نتمنى ان يكون عند حسن الظن واني قدمت شي حاجه جميله للمغرب والاغنيه المغربيه. والحمد لله نتمنى ان يكون هناك تجاوب مع الجمهور اللي ان شاء الله يجي ان شاء الله. وشكرا لكم، بسم الله نبداو.